حلوة صب الرشراش بالشيكولا، تقولها كي تاكلي في البغاوني، قلبها يجي مشكلط وطريه تذوب في الفم، وقد ما نقول لك عليها ماشي كيما تجربيها وتذوقيها. بديت ب la margarine، زدت عليها sucre glace وطلعتهم مليح، من بعد زدت عليهم زوج حبات بيض وخلط حتى دخل مليح هذاك البيض في la margarine. نضيف عليها الفرينة، وحلوه بنينه كيما هذه ما توالمها غير فرينه ماما T45 الممتازة. نزيد عليها الكاكاو، la levure، la vanille، قرصة مليحة تاع الملح، ونخلط كلش ونلم العجينة ديالي حتى تولي ما تلصقش في يدي. نقسم الثلث تاع العجينة ديالي ونديرو في ال congélateur، العجينة اللي بقات نحطها في فريجيدير، نخليهم يريحوا نص ساعة ونبدا نخدم فيها. نحل العجينة اللي كانت في فريجيدير في sachet ونديرها فوق السنيوه، ولازم تكونوا rapides باش ما تطيحلكمش العجينة. ومن بعد ندير chocolat à tartiner، نخلطها مع les noisettes concassées ونوزعهم على كامل العجينة. من بعد نجيب la pâte اللي كانت في ال congélateur، نرابيها من الفوق ونغطي كامل هذيك الشيكولا باش ما تتحرقليش. ندخلها طيب على 170 درجه، ومن بعد نخرجها، رشه خفيفة تاع السكر glace وهي راهي واجدة. وصدقوني فيها واحد البنه، تجربوها ما راحش تندموا عليها. وكيما العادة ما كاين غير ماما اللي تعرف لها.